الافارقه معولين على خزيت. فاش كيفكروا دابا شنو هي الطريق اللي جاو منها وعلاش كيجيو للمغرب بالضبط؟ شحال هما وشحال كيتزادوا؟ راه كاينين مغاربه مهمشين في مدن اخرى اللي دارت مسيرات حتى وصلت للاعمال، وهادو راه بوراقهم. واش غيتعاود نفس السيناريو اللي وقع في ميريكان ما بين البيض والسود؟ انا امين العوني وهذا برنامج من الاخر على قناه عربي 21. شوف، هو الا بغينا نفهموا الموضوع مزيان وبالزربه قبل ما نعرفوا شنو كيديروا هنا خصنا نعرفوا منين جاو والاصل ديال المشكل. عندنا 7 ديال الدول كيجيو منها و3 ديال الطرقان اللي كيديروها باش كيوصلوا للمغرب. اولا كيجيو من مالي، السنغال، غامبيا، ساحل العاج، نيجيريا، الكاميرون وغينيا كوناكري. اشهر طريق كيديروا للهجره للمغرب كيبداوها من السنغال، كيتسمى الطريق الغربي. هذا المسار اللي كيديروا كيبداوها من نهر السنغال، وهذا نهر السنغال كيفكرنا بالحدود ديال الامبراطوريه المغربيه اللي كانت كتمتد من ثغور اوروبا الى نهر السنغال. كيدخلوا لموريتانيا، نواكشوط، نواديبو، حتى كيوصلوا للصحراء، واحد البلاصه كتسمى بير قري اولا القويره. من بعد كيدوزوا للداخله ومن بعدها كينتشروا في المدن الكبرى، كازا، الرباط، اكادير، فين كاينين بزاف هما طنجه وبزاف ديال المدن. وهاد الطريق الدول كامله اللي كيجيو منها المهاجرين في افريقيا كيعرفوها باللي امن طريق يديروا، واخا هي طويله، ولكن واخا هكا كاين واحد الطريق اخرى كتسمى الطريق الوسطانيه. انا وليت عارف الطرقان بقى لي غنتسمسر على ذكر التسمسار. هاد الطريق الوسطانيه كتكون من مالي للجزائر ثم المغرب. كيبداو من مالي واحد البلاصه سميتها غاو تمرس، كيدخلوا للجزائر، كيدوزوا من تمنراست، من بعد كيمشيو للحدود مع المغرب في كيك ولا بوعرفه ولا وجده. ولكن هاد الطريق الوسطانيه خطيره بزاف حيت كيدخلوا للصحراء الكبرى وكاين العصابات وكيواجهوا الجوع واغلبهم كيختفيو وما كيبقاوش يبان، عائلاتهم كيقلبوا عليهم سنوات. هذه بقات دابا الطريق الثالثه كتبدا من اكبر سوق ديال التجار بالبشر، كيدوزوا من نيجيريا ولا الكاميرون، من بعد كيدوزوا للنيجر، من بعد الجزائر، عاد المغرب. في النيجر واحد البلاصه سميتها اغاديز، هاد البلاصه كيتاجروا فيها البشر وكيطلبوا منهم فلوس صحيحه باش يوصلوا للمغرب. وهذا الشيء الا وصلوا اصلا كيخطفوهم العصابات وكيستغلوهم جنسيا، وبزاف منهم كيموت بالعطش في الطريق الصحراء. وهاد الطريق الثالثه للاسف هي اخطر طريق، ومع ذلك كيخلصوا ما بين مليون حتى 4 ديال المليون. السمسار كينيغوسي معاهم على حسب الطريق اللي غادي يديروا ومنين هما، وشي مرات كيشوف حتى اللون ديال البشره ديالهم، على حسب اللون ديال البشره كيحدد الثمن. دابا نهضروا بالارقام باش تفهم. المنظمه الدوليه للهجره قالت باللي اكثر من 120 الف واحد عبروا نحو المغرب ما بين 2015 و 2023، واكثر من 14 الف مهاجر كيدخلوا سنويا للمغرب. وهاد العقول كامله كتبات ليله نهار سواء في الطريق ديالها للمغرب سواء فاش كتوصل للمغرب كتفكر شنو هي اذكى طريقه للهروب للحلم الاوروبي، يا اما جزر الكناري، سبته، وهادو هما اشهر الطرق عندهم، اولا القوارب والهجره الاخرى تحت الكاميوات، فوق الكاميوات، عمان. المهم هادو اللي عايشين دابا وسط المغرب كاينين فيهم جوج ديال الانواع. النوع الاول اللي عنده الاوراق ديالو، سواء الوضعيه ديالو تسوات عادي، سواء تزوج، سواء كيقرا، سواء خدام. والنوع الثاني اللي لا ورقه لا جوج. ولكن شنو كيدير المغرب لهاد الناس اللي كيدخلوا واللي ما عندهمش الاوراق؟ تقريبا من 2014 ل 2017 احصائيات كتقول باللي المغرب سوى الوضعيه ديال 50 الف مهاجر واللي عايشين كيقراو، خدامين، مزوجين، بحالهم بحال المغاربه، عندهم اقامه ديالهم. خصوصا الاتفاقيه اللي دار المغرب مع الاتحاد الاوروبي باش يحدوا من الهجره ويحاولوا يسويوا الوضعيه ديال المهاجرين خصوصا في المغرب حيت هو المعبر ديالهم. وطبعا حيت المسؤوليه ما بين المغرب والاتحاد الاوروبي مشتركه بيناتهم في هذه الهجره، الاتحاد الاوروبي كيعطي تقريبا 300 مليون اورو للمغرب باش يدعم هذا المخطط وهذه السياسه ديال الهجره اللي مديوره في المغرب. الحقيقه ملي بدات هذه السياسه في المغرب الالاف ديال المهاجرين تقادوا لهم اوراقهم وتسوت الوضعيه ديالهم وعايشين في المغرب من بعد ما كانوا كيعتبروا المغرب غير نقطه عبور ولا كيعتبروا المغرب نقطه استقرار. ومع ذلك التدفق الكبير ديال المهاجرين خلى وحدين اخرين ما عندهمش اوراق وساكنين في بلايص ما لايقاش وعايشين عيشه كتخليهم يعاودوا يفكروا يطلعوا للشمال ويخرجوا من المغرب ويتفكروا الهدف الاول ديالهم، خصوصا انهم كيكونوا جايين هاربين من الحرب، ما كاينش الامن، الجوع، العطش، التجار بالبشر، وعلى الاقل كيشوفوا في المغرب حتى الا ما قدروش يخرجوا لاوروبا بلد امن بالنسبه لهم. ومن بعد ما اغلبنا كان كيقول باللي فرنسا مثلا كاين بزاف ديال العنصريه على المغاربه وعلى الجزائريين وعلى التوانسه، حتى انه ما كاينش اختلاف في البشره وكنهضروا بالفرنسي بحالهم وكنحاولوا نتاقلموا، ولكن كاينه العنصريه. السؤال اللي كيتطرح دابا واش الافارقه غيعيشوا العنصريه في القاره ديالهم وسط بلد من القاره ديالهم؟ الخطاب العنصري وسط السوشيال ميديا تجاه الناس اللي عندهم بشره سوداء وجايين من دول افريقيه اكثر بكثير من اي واحد جاي من اي بلاد. ما كنقولوش الاوروبي ولا اللي جاي من الشرق الاوسط ولا اللي جاي من امريكا اللاتينيه وعنده لون بشره ماشي اسود ما كنقولوش عليه نفس الخطاب، وحتى لا تزوج بمغربيه ما كنقولوش عليه نفس ردة الفعل. ولا فرق بين عربي ولا اعجمي ولا ابيض ولا اسود الا بالتقوى. ولكن اللي اللون ديال البشره ديالو سوداء مع انه عايش في المغرب، ربما طبيب، ربما مهندس، ربما كيوجد الدكتوراه ديالو وقرر انه يتزوج مغربيه، كيبدا الخطاب ديال الهويه والخوف على النسل، في حين ان الزواج ديال المغربيه من اوروبي ولا واحد من الشرق الاوسط او من كندا امريكا اللاتينيه ما كيتجبدش الخطاب ديال الهويه. فهنا كيبدا يتكون الخطاب العنصري ضد
ضد ناس بشر عندهم عقول بحالنا بحالو، كيقلبوا على لقمه العيش كاي انسان في هذا العالم، وكيشوفوا في المغرب بلاصه امنوا فيها على رواحهم. حقيقه منهم اللي كيدير مشاكل الدنيا طوب وحجر، ولكن راه منهم ناس اللي تيقلبوا على مستقبلهم، وارض الله واسعه. وحنا الدور ديالنا ماشي هو نأججوا الخطاب العنصري ضد هاد الناس. ما عرفتش ما خصش يكون عندنا ازدواجيه في الخطاب والمعايير ديال البشره وشحال عندك في جيبك ومن اي دوله جاي باش نقدر نتقبلك كانسان. الا كان يكون عندنا هذا الخطاب وما خصوش يكون على كل شيء، ما تكونش الازدواجيه ديال المعايير، ولكن غنحيدوه ما نحيدوهش بالزبونيه والمحسوبيه ديال البشره ونوع البلد وشحال عندك في جيبك، باش ما نكونوش السماسريه في عقولنا بحال السماسريه اللي كياخذوا عندهم ما بين مليون حتى 4 المليون ويوصلوهم للمغرب. والمنطق ديال ان بلاد كيجيو ليه بزاف ديال المهاجرين ماشي ديما خايب. المانيا عايشه بالمهاجرين، اوروبا عايشه بالمهاجرين، كندا عايشه بالمهاجرين، دول عظمى عايشه بالمهاجرين. خاص فقط كيفاش يدمجوا في مجتمع ويعاونوه باش يتقدم ويكونوا هما جزء من التقدم ديالو. والدور ديالنا حنا كمواطنين ماشي هو الدور ديال الحكومه ولا ديال الدوله. وكنتمنوا ان شاء الله تسوى الوضعيه ديال هاد الناس اللي مازال ما عندهم لا ورقه لا جوج. وطبعا ماشي غير هما اللي كيعانيوا من هاد الشيء، راه كاينين مغاربه مهمشين في مدن اخرى اللي دارت مسيرات حتى وصلت للعماله، وهادو راه بوراقهم ما خصهاش تطيحوا في هاد الشيء. شكرا.